بل أحياء عند ربهم يرزقون ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون جنتي صدق الله العلي العظيم. وداع با پیکر مطهر رهبر عظیم الشأن امت اسلامی در این تالار حضور پیدا کردند. آرزوی علو درجات برای جمیع شهدا خاص رهبر شهید و عزیزمون داریم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم.
آیین تنها بدرقه یک انسان بزرگ نیست. آیین تجلیل از مکتبی است که ایمان را بر قدرت، حقیقت را بر تبلیغات، عدالت را بر زور و کرامت انسان را بر سلطه طلبی ترجیح داد. آیین پاسداشت مردی است که با صلابت در کنار ملت خیش ایستاد، رنج آنان را رنج خود دانست و تا واپسین بسم الله الرحمن الرحیم. حضور جناب آقای نورالدین جان اسماعیلو، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم المؤمنين إن يمسسكم قرح مثله والله لا يحب الظالمين العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصديقين والشهداء رفيقا حسن أولئك